Assalamu alaikum asdiqai التلاميذ. Aujourd'hui, on va préparer la leçon d'écrit, rédiger un portrait valorisant et un portrait dévalorisant. يعني سنقوم بإنجاز وصف جميل أو وصف إيجابي وإنجاز وصف اللي هو قبيح أو مشير للشخصية ديال القصة الخرافية ديالنا. غادي نقراو لو سوجي الموضوع. Des personnages sont déjà choisis pour ce conte. اختارينا من قبل الشخصيات ديال القصة ديالنا. Faites un portrait valorisant du personnage principal ou de son ami et un portrait dévalorisant de son ennemi. يعني غادي نديرو وصف اللي هو جميل الشخصية الرئيسية ولا الصديق ديالو، وغادي نديرو وصف اللي هو قبيح العدو ديال هاد الشخصية الرئيسية. Je vais imaginer puis élaborer avec mes camarades deux petits portraits. يعني غادي نتخيل وغادي ننجز لي بورتري ولا الأوصاف ديال هاد الشخصيات. نديرو un portrait valorisant du personnage principal ou de son ami. يعني نختارو ما بين الشخصية الرئيسية ولا الصديق ديالو. يعني غادي نعطيو وصف جميل valorisant ولا قيم. B, un portrait dévalorisant de son ami, de son ennemi. Un portrait dévalorisant de son ennemi. يعني غادي نعطيو وصف اللي هو قبيح العدو ديالو. Je rappelle, تذكير, le personnage principal ou son ami, يعني هاد الشخصية الرئيسية اللي اختاريناها ولا الصديق ديالو. هنا لو شوا عطاوك الاختيار. غادي نديرو مثلا un petit garçon, une princesse. هذا مثلا نقدو ناخدوه كشخصية رئيسية. وبالنسبة للصديق ديالو نقدو ناخدو مثلا un cheval ولا ناخدو un autre مثلا un vieil ولا un chasseur دونك عجوز أو رجل كبير السن دونك un vieil. بالنسبة للإنمي بي l'ennemi c'est-à-dire العدو ديالو. دونك هنا نقدو ناخدو شي واحد شرير بحال لا sorcière une sorcière ولا un ogre ولا un dragon. دونك عندكم الاختيار. دونك كاين بزاف ديال الشخصيات يمكننا ناخدوهم. Je choisis un plan de description. بالنسبة للبلان دو ديسكريبسيون يعني غادي نختارو نوصفو الجسم ديالو ولا الجسد ديالو يعني لا ديسكريبسيون فيزيك. من بعد ننتقلو لاسبي مورال المظهر ديال ولا نوصفو السلوك ديالو ولا التصرفات ديالو. من بعد غادي نوصفو كيفاش كيلبس ولا الملابس ديالو. Je rappelle les adjectifs convenables. يعني كنقوم بالتذكير بالنسبة لي زادجيكتيف اللي كيصلحوا لنا في هذا الإنشاء هذا. بورتري فالوريزون يعني واحد الوصف اللي هو جميل ولا إيجابي ولا قيم. أسبي فيزيك بالنسبة للمظهر الجسم ديالو. مثلا نقدروا نقولوا مثلا فالوريزون إلي دون تاي موين. نقدروا نوصفوا المظهر ديال لا فورم ديالو لا تاي موين une taille moyenne ولا نقول مثلا une taille svelte يعني رشيقة عند واحد هو القوام ولا الشكل اللي هو رشيق. بالنسبة لاسبي مورال نقدروا نقولوا إلي malin يعني intelligent malin poli يعني هنا ظريف هنا ذكي. نقولوا courageux يعني شجاع براف اللي هو شجاع ايضا. نسيت عندكم بزاف ديال لي زادجيكتيف اللي هما مزيانين كيعبروا على السلوك اللي هو مزيان. اسبي فيستيمونتير يعني كنوصفوا الملابس ديالو. il portait des vêtements à la mode des vêtements chics des vêtements propres bien tirés etc. donc اي adjectif ولا اي نوع اللي كيبين لنا كيعبر على الملابس ديالو اللي هي جيده. بالنسبه ننتقلوا بي بورتري ديفالوريزون المظهر اللي هو قبيح. اسبي فيزيك بالنسبه للجسم اللي هو قبيح نقدروا نقولوا غرو
ضخم énorme chétif بالنسبة لاسبي مورال السلوك أو التصرفات ديالو méchant يعني شرير impoli غير ظريف impoli dangereux etc. Donc là des vêtements usés là des vêtements déchirés ممزقة هنا usé مستعملة ولا مهترئة ولا هنا سي متسخة. نقول السؤال رقم 5 je rappelle les verbes avoir et être à l'imparfait يعني كنذكروا من ساعة عطاونا الضمائر il masculin la troisième personne de singulier au masculin féminin هنا pluriel masculin et féminin غادي نذكروا avoir et être هنا كنديروا avait AIT on a le pluriel AIENT بالنسبة للverbe être كنديروا était AIT et était AIENT